طيب بصوا من الاول كده انا وسعت الكادر وزودت الاضاءه اهو، تمام؟ نركز مع بعض عشان الحلقه دي تقيله وانا حاولت ابسطها على قد ما اقدر. ليه لو حد جه قال لك على نفسه انه مجنون بتقول له ان المجنون عمره ما هيقول كده على نفسه؟ لان المجنون عنده حاجه اسمها الجهل بالمرض، او بمعنى تاني هو عنده خلل في الحكم على الامور اذا كانت عاقله ومتزنه ولا مش متزنه ومش مظبوطه. وهنا ممكن نقول ان عنده عدم ادراك للادراك. ايه ادراك الادراك ده يا اخويا؟ ده يا سيدي هو المعرفه حول المعرفه. يا سلام، انت كده شرحتها يعني. طب يا سيدي خلاص ما تزعلش. ادراك الادراك ده هو ما وراء المعرفه، او دراسه كيفيه ادراك المعرفه المحصله، او باسلوب بسيط معرفه الفرد الاسلوب معالجته للادراك وكل ما يتعلق بها اللي هي المعرفه دي. طب يا بلد يلا لو كان استنى ثانية واحدة كنت هقوله انك تفهم ازاي الفهم بيحصل اصلا. او المجنون بقى ما عندوش ولا حاجة من دول، ومع ذلك هو متخيل انه اعقل واحد جابته الكرة الارضية في التاريخ. وقيس على كده الجاهل العادي، هو اصلا شخص ما يعرفش ازاي الحاجة بتحصل لكن عنده معلومات قليلة عنها، بالتالي هو متخيل انه عارف كل حاجة عن الموضوع. ده بقى بيعلي ثقته في نفسه، بغض النظر عن ان النتيجة بتكون كارثية في الموضوع ده، بس مش موضوعنا دلوقتي. اما اللي بيعرف معلومات كتير عن موضوع معين او علم معين بيحس انه لسه ما عرفش حاجة، او متخيل ان باقي الناس عارفة المعلومات دي، بما انها سهله عليا فهي سهله على الناس عادي يعني. فبيقلل من تقييم نفسه بقى ويحس انه مش عارف حاجه، وساعات بيشوف الناس تعرف اكتر منه اصلا. من وجهه نظري ان عشان كده ربنا في القران الكريم قال في الايه الكريمه انما يخشى الله من عباده العلماء. ومع اننا بنبقى متخيلين العكس، وان كل ما العالم يعرف اكتر فالغرور بياخده لانه بيعرف اكتر وممكن ده يسهل له التحكم في حاجات كتير، الا ان ده مش صحيح. لان العالم كل ما بيعرف اكتر كل ما بيفهم ان معلوماته بالنسبه للكون قليله قوي، وكل ما بيكتشف معلومات او ظواهر اكتر كل ما بيحس ان قدرات عقله كانت قليله قوي على النتائج اللي بيوصل لها دي، وبالتالي لسه قدرات عقله ضعيفه مع اللي ممكن يوصل له بعدين. ويقول لنفسه مثلا انا من 10 سنين اكتشفت كذا وكنت فاكره حاجه كبيره جدا، ودلوقتي اكتشفت كذا، بالتالي اللي اكتشفته من 10 سنين كان صغير قوي وعقلي الغلبان كان فاكره حاجه كبيره، بالتالي بعد 10 سنين اكتشف حاجه تخليني احس ان اللي اكتشفته دلوقتي هو حاجه صغيره برضه، وهكذا بقى طول الوقت. الشاعر المتنبي قال ذو العقل يشقى في النعيم بعقله واخو الجهالة في الشقاوة ينعم. وتشارلز داروين عالم الطبيعة قال الجهل في كثير من الأحيان يولد الثقة أكثر مما تفعله المعرفة. وجمل تانية تاريخية كتير بتشرح المعنى ده. بس تأثير دانينج كروجر اتسمى واتكتب وبقى علم سنة 1999. وبالمناسبة دانينج كروجر دول شخصين مش شخص واحد، ديفيد دانينج وجاستن كروجر، ودول عالمين في علم النفس الاجتماعي. وتأثير دانينج كروجر برضه ممكن نقول عليه منحنى الثقة والمعرفة، عادي هما الاثنين واحد. دانينج وكروجر بقى لفت نظرهم قضية غريبة شوية. حرامي اسمه ماكارثر ويلر اللي هوب هيلا بيلا راح سرق بنك في عز النهار وما حطش حاجة خالص على وشه ولا قناع ولا حتى شراب نايلون حريم. ولما الشرطة حققت معاه اكد لهم انه كان حاطط على وشه عصير ليمون، لانه كان فاكر ان من خصائص عصير الليمون انه زي طاقية الاخفاء كده، بما انه بيستخدم كحبر سري يعني، فلما يحطه على وشه هيختفي. ما شاء الله. الواقعة دي بقى هي اللي استمد منها دانينج وكروجر التعريف بتاعهم لظاهرة دانينج كروجر، واللي هو ان الاشخاص اللي بيعانوا من عيب كبير نقدر نشوفه في معرفتهم او خبرتهم ما بيبقوش قادرين انهم ياخدوا بالهم من العيوب دي، وبالتالي على الرغم من احتمال انهم يعملوا خطأ بعد خطأ لكنهم بيبقوا ميالين اكتر لانهم يعتقدوا انهم شغالين عادي وزي الفل في ايه يعني، وبيشوفوا ان ادائهم عالي جدا وشغالين بكفاءة عالية. في الوقت اللي هم فيه مش كده خالص، بالعكس هم ادائهم ضعيف جدا مقارنة بتقديرهم لنفسهم ده. باختصار لازم الناس اللي بتشتغل بكفاءة ضعيفة دول يكون عندهم وعي كفاية انهم عندهم القصور ده. او النبي يقول يا عم دانينج انت وعم كروجر قول ربنا يهد المفتري يا شيخ. هنتفق ان في الحلقه دي مش هجيب سيره الميديوكرز يا جماعه، خلاص اتفقنا تمام؟ ولو اني تقريبا جبت سيرتهم خلاص. الخلاصه بقى عشان الموضوع كبير قوي ولو فضلنا نتكلم ونشرح فيه للصبح مش هنخلص. تاثير دانينج كروجر ده بيتكلم عن الناس اللي ما تعرفش وبتقول على نفسها عارفه، والناس اللي عارفه وبتقول على نفسها مش عارفه. انت بقى مين فيهم؟ او قابلت مين فيهم؟ او خلينا اتكلك على الجرح واسالك عانيت بسبب مين فيهم؟ سواء في الشغل بقى او اصحابك على القهوه او الشله في الجامعه، او انت اصلا مؤمن بان تاثير دانينج كروجر ده صح اصلا ولا فاكس؟ اكتب لي في الكومنتات، وما تعملش منشن لحد احسن تزعلوا من بعض ولا حاجه، الا لو هتعمل منشن لحد في حد عمل فيه مواقف ليها علاقه بالموضوع ده. اعمل شير بقى وكده وسبسكرايب، واوعى تسيب نفسك لتاثير دانينج كروجر. ولو عقلك فكر يلعبك لعبه.